حطها في الجول يا رياض، حطها في الجول. هذه حسن الحظ يتدخل. ركلة جزاء، ركلة جزاء، ركلة جزاء للمنتخب السويدي. تحدثت عن الهفوات الدفاعية للدفاع المنتخب الجزائري، ورامي بن سبعين يقع في المحظور، يرتكب مخالفة داخل منطقة الجزاء على مهاجم المنتخب السويدي ياسين العياري بهذا الشكل، أو على اللاعب بيرهاردسن ألكسندر في منطقة الجزاء، والحكم قريب من هذه اللقطة. نعم كان في مخالفة على بيرهاردسن، وبالتالي ركلة جزاء مونريال لكرة السويد، والهدف الثالث، الهدف السويدي الثالث من علامة الجزاء كينسما. إذن يسجل الهدف الثالث له شخصيا، والثالث طبعا في المباراة للمنتخب السويدي. صارت النتيجة